السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائنا طلبة، درسنا لهذا اليوم الموازنة في الوسط الحامضي. عندك كل موازنة عندك مجموعة من الخطوات اللي يتقيد بها الطالب. هاي الخطوات راح نجي نطبقها واحدة واحدة على المعادلة اللي يريد نوازنه. فالخطوات اللي راح أخذها في موازنة الوسط الحامضي هي كالآتي. فإذا عندي موازنة في الوسط الحامضي، موازنة عندك في وسط حامضي، عندك مجموعة من الخطوات. الخطوات هي كالآتي. أولا هي نفس خطوات نصف التفاعل، بس عندك هنا راح تزيد عندك خطوتين. الخطوة الأولى عندك نقسم أنصاف الأكسدة والاختزال. هاي الخطوة الأولى، نقسم أنصاف الأكسدة والاختزال، يعني تعزل معادلة الأكسدة من معادلة الاختزال. ثانيا عندك نوازن الذرات. نوازن الذرات، هنا راح يصير عندك ذرات من انواع مختلفه، عندك الهيدروجين والاكسجين وذرات اخرى، فراح اقول لك لمن راح توازن؟ تقول لي نوازن الذرات عدا الهيدروجين والاكسجين. ايش عندك عدا الهيدروجين والاكسجين؟ وازنه. النقطه الثالثه نوازن عندك الاكسجين. اذا نوازن الذرات، الخطوة الثالثة نوازن أكسجين. شلون توازن أكسجين؟ أوازنه بإضافة جزيئة الماء H2O. النقطة الرابعة نوازن ذرات، نوازن أكسجين. النقطة الرابعة عندك نوازن الهيدروجين. شلون توازن الهيدروجين؟ بإضافة H الموجب. عندك النقطة الرابعة الخامسة، النقطة الخامسة نوازن عندك الشحنات. شوف الموازنة كالآتي: ذرات، أكسجين، هيدروجين، شحنات. النقطة السادسة عندك نساوي الكترونات مفقودة مع مكتسبة إذا كانت ما متساوية. النقطة السابعة عندك نجمع المعادلتين. إذا افتهمت الوسط الحامضي هو نفسه عندك الوسط القاعدي. في الوسط القاعدي تزداد عندك خطوة واحدة، وهاي الخطوة احنا راح نخلي لك اياها خطوتين. فراح اجي هاي الخطوات نفسها انقلها حتى اوازن اي معادله. تمرين 8 زن المعادله الاتيه بوسط الحامضي. انطاك المعادله تحتاج موازنه، حتى توازنه الخطوات السابقه كلها راح ننقلها خطوه خطوه ونبدي نحلها. فراح اقول لك اولا لازم نعرف من هو اللي يعاني اكسده، من هو اللي يعاني اختزال. انت شوف يا طرف اسهل لك يا قطب اسهل لك، المنغنيز تاخذ ام الاول؟ كيفك انت، قطب واحد كافي حتى يدليك على الاكسده والاختزال. فانت هنا اختار ابسط ماده عندك. راح اقول لك ايش تختار عندك؟ اختار عندك BiO3 او اختار عندك المنغنيز، كله نفس الناتج. اذا واحد اكسده الثاني شو يصير عندك؟ يصير عندك اختزال. فراح اختار البزموث. راح اقول البزموث احنا نريد اعرف شحنته ايش قد، راح احسبها على صفحه. راح اقول بزموث احنا نريده مجهول، زائدا اكسجين سالب 2 في 3 يساوي ايش قد؟ شحنته سالب. اذا راح اقول المعادله يساوي سالب 1. بزموث عندك سالب 6 انقله، راح يصير عندك موجب 6 ناقصا 1. اذا البزموث طلع عندك عدد تأكسد 5. واذا اختاريت المنغنيز ماكو اشكال، نفس المعنى. اذا راح اقول من البزموث المتفاعل الى بزموث الناتج، هنا عندك موجب 5. الناتج هنا ما حاجه تحسبه، هو نعطيك اياه موجب 3. من موجب 5 الى 3 عندك زياده لو نقصان؟ النقصان. اذا كل نقصان اعرفه قطب اختزال، كل نقصان اختزال. لعد المنغنيز ايش راح يصير عندك؟ راح يصير عندك قطب اكسده. هسه انت بس تعزل قطب الاكسده من قطب الاختزال. نجي نطبق الخطوات خطوه خطوه. راح نقول اولا نقسم انصاف الاكسده والاختزال. نقسم انصاف الاكسده والاختزال. راح ابدي اقسم. انت حددت من هو الاكسده، المنغنيز اكسده، والاختزال البزموث. راح ارتب دائما ابدي بالاكسده، لان الاكسده هي مصدر الالكترونات. راح اكتب هذا قطب اكسده، هذا قطب عندك اختزال. من هو الاكسده؟ عندك انزل قطب الاكسده Mn موجب 2، منغنيز موجب 2. شي قابل المنغنيز MnO
4 سالب 1. خلاص عندك قطب الأكسدة. الاختزال عندك بزموث أكسجين 3 شحنته سالب 1. شو يقابله؟ يقابل البزموث موجب 3. أول خطوة قسمت أنصاف الأكسدة والاختزال. ثانيا الخطوة الثانية أقرأها إيش راح يقول لك؟ نوازن الذرات. ثانيا عندك الخطوة الثانية نوازن الذرات. أنت خطوات وتنقلها. يا ذرة أكثر من ذرة صارت عندك الأكسجين، عندك الذرات متنوعة، عندك الهيدروجين، فراح نقول لك نوازن الذرات عدا الهيدروجين والأكسجين. ايش عندك ذرة؟ عدا الهيدروجين والأكسجين وازنه. خلينا نشوف. راح أنزل القطب الأول، راح نقول MN موجب 2. شي قابله؟ MnO4 سالب 1. أقل غلط عندك يعني كل الموازنة راح يصير عندك غلط، فدير بالك من تنقل الشحنات، انقلها صح. أجي من هي الذرات؟ شوف أنا إذا الأكسجين والهيدروجين استبعدت الهيدروجين والأكسجين، شو يبقى عندك؟ من هو؟ المنغنيز. المنغنيز هنا 1، هنا ايش قد عندك؟ 1، إذا راح أقول متوازنة عندك. البزموث أنزل المعادلة الثانية، أو بدل ما أنزل راح أقول من هو عندك؟ البزموث. شوف لي إياه، بزموث هنا 1 هنا 1، إذا المعادلة موزونة لو لا؟ إذا ما تحتاج موازنة، فيقدر الطالب إنه يكتب خطوة واحدة يقول متوازن حتى لا يعيد المعادلات من جديد. إذا بيقول لك ما يحتاج موازنة. ليش؟ منغنيز 1 هنا 1، بزموث 1 هنا 1، إذا الذرات هي متوازنة من الأصل. خلصت موازنة الذرات، هسه علي من أجي موازنة من؟ موازنة الأكسجين. ثالثا عندك نوازن الأكسجين. منو يوازنه؟ راح تقول لي بإضافة H2O. يلا ننزل المعادلات وبعدين نفكر بالموازنة. Mn موجب 2 راح يعطيك MnO4 سالب 1. شوف لي هسه الأكسجين وين صار عندك؟ وين صار عندك؟ بالناتج. عندك كم أكسجين؟ أكسجين مضروب في 4، إذا 4 من الأكسجين. هذا الطرف 4 أكسجين. دائما موازنة ابني تذكر كلمة الميزان. عندك 4 هنا، يا طرف يحتاج الطرف الثاني اللي ما بيه أكسجين، فأنت هنا 4 عندك. من يوازن لك إياه؟ جزيئات الماء. زين أنا أجي أضيفه للطرف اللي بيه أكسجين وأضيفه للطرف اللي ما بيه أكسجين. اللي ما بيه أكسجين، إذا راح أضيفه هنا لهذا الطرف، راح أقول 4 من H2O. ليش 4؟ لأن أكسجين 4، فأضيف للطرف الثاني 4 من الماء. قطب الاختزال هم من أنزل مثل ما هو وبعدين أفكر بالموازنة. سالب 1 ايش راح ينطيك؟ بزموث موجب 3. خلينا نشوف. راح أقول الأكسجين شوف بالعكس، هنا بالطرف المتفاعلات 3، بالطرف النواتج ما عندك، إذا ايش راح تنكر؟ إذا تنكر يلا تنكر يلا. بزموث عندك سالب راح يتحول إلى بزموث موجب 3. طاولي على المعادلة. أكسجين عندك بطرف المتفاعلات، إذا جزيئات الماء راح أخليه بالعكس الطرف الثاني. قلت لك مثل ميزان، عندك بهذا الطرف أكسجين، أنت شو تخلي لي؟ بالطرف الثاني جزيئات الماء حتى توازنه. 3 شو أضيف هنا لهذا الطرف؟ زائدا 3 من جزيئات الماء. 3 أكسجين 3 جزيئات الماء. خلصت عندك الخطوة الثالثة. نروح نشوف الخطوة الرابعة شو تقول لك. الخطوة الرابعة نوازن الهيدروجين. وازن الذرات، وازنت هيدروجين، العفو وازنت الأكسجين، بقى منو عندك؟ موازنة الهيدروجين. إذا راح نقول النقطة الرابعة، رابعا نوازن عندك الهيدروجين. من يوازن لك الهيدروجين؟ بإضافة H الموجب. خلينا نشوف. راح ننزل معادلات همين وبعدين نفكر بالموازنة. ننقلها كما هي. Mn موجب 2 زائدا 4 من H2O راح ينطيك MnO4 سالب 1. يلا خلينا نشوف الهيدروجين وين صار عندك؟ نوازن الهيدروجين. شوف كل المواد تعالي على الهيدروجين. 2 في 4 ايش قد عندك؟ 8. 8 هنا بهذا الطرف ما عندك هيدروجين، إذا راح أقول كله راح يصير عندي بهذا الطرف. 2 في 4 8،
إذا كم اتش موجب راح أضيف؟ راح أضيف 8 من الاتش الموجب. إذا ضفت 8 من الاتش الموجب. المعادلة الثانية اللي هي معادلة الاختزال بزموث، عندك سالب زائدا أو رأس راح ينطيني الناتج. عندك راح يتحول عندك إلى بزموث موجب 3 زائدا عندك 3 من H2. بس نقلت المعادلة كما هي. راح نحسب، أقول لك بس احسب لي الهيدروجين، غير مواد مالك شغل بيه. هيدروجين هنا ما عندي، هنا عندي هيدروجين 2 في 3 6. هذا الطرف ما بي، إذا الستة كلها وين راح أضيفه؟ راح أضيفه لهذا الطرف، راح أقول زائدا 6 من الاتش الموجب. هنا هيدروجين عندك 8، ضفت 8 للطرف المعاكس. 3 في 2 6، ضفته للطرف المعاكس أيضا. خلصت عندك النقطة الرابعة. النقطة الخامسة تقول لك نوازن الشحنات. إذا خامسا نوازن الشحنات. أنت تعرف الإلكترونات الأكسدة بجهة النواتج، إلكترونات الاختزال في جهة المتفاعلات ثابتة عندنا. راح أكتب المعادلة وأحسب. عندك MN نزل معادلة الأكسدة وبعدين نحسب MN موجب 2 زائدا 4 من H2. دير بالك بالنقل ابني. ايش راح ينطيك؟ MnO4 سالب زائدا 8 من الهيدروجين. الأكسدة احفظ الكتروناته في جهة النواتج. تعال احسب لي شحنات ايش قد بالمتفاعلات، شحنات ايش قد بجهة النواتج. حفظناها ذيك المحاضرة قاعدة، قلنا لك بالمتفاعلات بطرف واحد اجمع، بالنواتج بطرف واحد اجمع، متفاعل ناتج اطرح. يعني بمعنى المتشابه ينحذف من الطرفين. خلينا نشوف هنا الشحنات ايش قد. هنا الشحنات عندك موجب 2، فراح اقول هنا موجب 2. بالناتج ايش قد عندك؟ سالب 1. هنا ايش قد عندك؟ 8 في موجب، يعني موجب 8 عندك. بعد زائدا بطرف واحد اجمع، من هو عندك؟ سالب 1. ايش قد طلع عندك؟ موجب 7 وموجب 2. ايش قد الفرق بيناتهم؟ اطرح. الاثنين ناقصا 7 ايش قد؟ 5. اذا كم الكترون راح اضربه؟ راح اضرب عدد الالكترونات في 5 الكترون. بطرف واحد شحنات تنجمع، بطرف النواتج تنجمع، نواتج متفاعل تطرح عندك. راح امسحها وانت ثبتها عندك ابني الشحنات. نروح على طرف الاختزال. عندك بزموث، عندك سالب زائدا 6 من الهيدروجين الموجب. شحنات او الكتروناته في جهة المتفاعلات قطب الاكسدة. ايش راح ينطيك؟ بزموث المعادلة كما هي تنزل بدون تفكير، 3 من H2. خلينا نحسب الشحنات. بطرف المتفاعلات اجمعهن، بطرف النواتج تنجمع، متفاعل مع ناتج تنطرح. خلينا نشوف. واكو اذا عندك متشابهات من البداية احذفهن. عندك موجب 6، موجب 6 زائدا منو عندك؟ سالب 1. ايش قد راح يبقى عندك؟ موجب 5 بقى عندك. هنا ايش قد عندك؟ فقط شحنات ماكو، بس موجب 3 فقط. راح اقول موجب 3 و5 الفرق بيناتهم ايش قد؟ الفرق بيناتهم 2. اذا اضربه في ايش قد؟ او اقول اضربه في 2 مباشرة. اذا عدد الالكترونات راح يصير عندك 2 الكترون. خلصت عندك النقطة الخامسة اللي يقول لك وازن الشحنات. النقطة السادسة لازم أساوي الكترونات مفقودة ومكتسبة. شوف لي المفقودة 5 والمكتسبة 2، ما مستوعب. فايش راح أسوي؟ قلت بالعكس. يعني شنو بالعكس؟ الاثنين أصعده للمعادلة الأولى، الخمسة للمعادلة الثانية. يعني هاي المعادلة كلها كما هي بدون استثناء أضربها في 2. هاي المعادلة كما هي أضربها في 5. خلينا نضرب المعادلة. يقدر الطالب مكانه، بس راح نعيد لك الخطوة. راح نقول لك سادسا نساوي عندك الكترونات مفقودة مع مكتسبة. هاي المعادلة كلها في 2، فيصير عندك كالآتي: 2 من المنغنيز موجب 2، بعد 4 في 2 صار عندك زائدا 8 من H2O.
الناتج أيضا منغنيز عدد موالاته 1، 2 من MnO4 سالب 1 زائدا 8 في 2 16 من الهيدروجين موجب زائدا عندك 5 في 2 عندك 10 الكترونات. خلصت عندك معادلة الأكسدة. معادلة الاختزال أضربها في 5. عندك عدد مولاته 1 صار عندك 5 من بزموث سالب زائدا 6 في 5 عندك 30 من الهيدروجين الموجب. عندك 2 في 5 10. هذا ابني 30 كتبه بالطريقة حتى لا ينقري عندك 3 OH. إذا راح أكتبه بطريقة 30 عندك H الموجب. عندك 5 في 2 زائدا 10 من الإلكترونات. إذا ساويت المفقودة مع المكتسبة. بقى عندك عدد مولاته 1 صار 5 لأن ضربته في 5 موجب 3 زائدا 3 في 5 عندك 15 من H2O. النقطة السابعة نساوي الإلكترونات. سابعا عندك نحذف أو نجمع المعادلتين. النقطة السابعة عندك نجمع المعادلتين، يعني المعادلات نفسها أجمعها. راح أختصر لك إياها بخطوة واحدة، مكانها راح أجمع لك إياها. راح نجمع المعادلتين. إيش عندك متشابهات راح تحذف. عندك الكترونات مفقودة وهي المكتسبة لازم مشابه. تعال عندك ماء مشابه حذفه، عندك هيدروجين مشابه حذفه، عندك 8 من الماء، هنا 15 من الماء. إذا إيش قد يبقى لك؟ إذا 15 إذا راح منه 8 كله راح يروح. ل 15 راح يبقى لك منه 7 من H2O. بس اشخط لي الرقم. صار عندك 7 من H2O. بعد من هو المشابه؟ عندك الهيدروجين. هنا عندي 30، هنا 16. هذا كله راح يروح. ال 30 أخذ منه 16 14. إذا هذا 30 راح أقول بقى عندي 14. بعد عندك شيء مشابه، والمشابه راح يطلع عندك الهيدروجين والماء والإلكترونات. إيش بقى عندك؟ مواد نزلها. البقى عندك شوف 2 من المنغنيز، 2 من المنغنيز موجب 2 زائدا. بعد إيش بقى عندك بهذا الطرف؟ 5 من بزموث أكسجين مضروب في 3 شحنته السالبة زائدا 14 من الهيدروجين، 14 من الهيدروجين الموجب. ايش راح ينطق؟ 2 من MnO4 سالب 1. ابني خطوة نجمع المعادلتين يعني نفسها تعيدها من جديد، فأنا ما أريد أعيدها من جديد، أجمعها مرة واحدة. بعد ايش بقى عندك؟ بقى عندك 5 زائدا 5 من البزموث. إذا بقى عندك 5 من البزموث موجب 3 زائدا جزيئات الماء لا تنسى، بقى عندك 7 من جزيئات الماء. النقطة الثانية من التمرين 8. المعادلة عندك ICl راح ينطيك IO3 شحنة السالبة زائدا اليود زائدا أيون الكلور. إذا نفس الطريقة السابقة، أول مرة أعزل لي قطب الأكسدة من قطب الاختزال. حتى أعزل الأقطاب لازم تعرف من هو اللي يعاني أكسدة من هو اللي يعاني اختزال. بس انتبه لي على هاي المعادلة دي. عندك مادة متفاعلة واحدة، إذا مادة متفاعلة واحدة معناه عندك قطب أكسدة واختزال. قطب يعني نفس المادة تدخل تفاعل أكسدة وتدخل تفاعل اختزال، لأن عندك بالمتفاعلات مادة واحدة، مو مثل الأمثلة اللي قبلها عندك مادة تقابلها مادة ثانية، يعني أقل شيء عندك 2 من المتفاعلات. هسه ما دام عندي مادة متفاعلة واحدة راح أقول هذا نوع التفاعل أكسدة واختزال ذاتي أو نسميه تلقائي، يعني المادة نفسها تتأكسد وتختزل. راح أقول لك ICl ويا ما راح تاخذه؟ راح أخذه ويا اليود IO3 وويا اليود عندك. فإذا راح أقول أنت تريد تعرف قطب واحد، الثاني عندك سل، راح أما تاخذ اليود مع المركب الناتج الأول أو تاخذ اليود مع من؟ مع اليود I2 بصورة حرة. فتريد تحسب إياه ولا أسألك؟ خلينا نحسب ICl. راح أقول لك أنت تريد شحنة اليود، راح نقول اليود هي المجهولة زائدا الكلور أنت حافظه سالب 1 ويساوي شحنته 0، ماكو عندك شحنة على المركب، إذا اليود يساوي عندك موجب 1.
فراح أقول اليود هنا شحنته موجب 1 لكلا الناتجين. إذا راح أخذ موجب 1 هنا وأخذ موجب 1 هنا. المن تريد يا هو الأسهل لك IO3 أسهل لك لو اليود؟ راح أقول لك أسهل لك هو اليود. ليش؟ لأن شحنته 0. أسهل لك من IO3 سالب. تريد تحسب الاثنين احسبن. احنا قلنا للسهولة قطب 1 وعكسه راح يصير الثاني. من موجب 1 إلى 0 إذا عندك نقصان، كل نقصان عندك اختزال. إذا هذا القطب عانى اختزال بعد هذا القطب ايش راح يصير عندك؟ صار عندك أكسدة. هسه بس عرفت من هو الأكسدة؟ من هو الاختزال. أجي أطبق الخطوات السبعة مثل ما هي بالتسلسل. راح نقول أولا الخطوة الأولى نقسم أنصاف عندك الأكسدة والاختزال. خلينا نقسم. وقلت لك دائما ابدي بالأكسدة لأنه هو مصدر الإلكترونات. من هو اللي يعاني أكسدة؟ عندك ICl هو نفسه للمتفاعلات بالمعادلتين. أكسدة إذا من هو أكسدة؟ عندك IO3 عندك سالب. بعد عندك نفس المادة شي يعاني اختزال مع من؟ مع I2. شو بقى عندك من المواد المتفاعلة؟ بقى عندك الكلور. إذا ما حددت لا ويا الأكسدة ولا ويا الاختزال. فايش راح تسوي؟ راح تنزله بالطرفين Cl السالب. لأنه شوف لا كتبت ويا الأكسدة ولا كتبت ويا الاختزال، المادة تبقى عندك نزلة في المعادلتين. هاي الخطوة الأولى. الخطوة الثانية راح نقول نوازن الذرات. ثانيا نوازن الذرات. من هي يا ذرة؟ عدا الأكسجين والهيدروجين. عدا الهيدروجين والأكسجين. أجي من هو راح توازن اليود والكلور. هنا أيضا أوازن اليود والكلور. ننزل المعادلات. خلينا نشوف عندك ICl راح ينطيك IO3 سالب زائدا Cl سالب. خلينا نشوف. راح أقول لك الذرات من هي؟ بس إذا الأكسجين شلته ايش راح يبقى عندك؟ يبقى عندك اليود والكلور. وازني أول مرة اليود. راح أقول اليود 1 ب1 متوازن. الكلور 1 ب1 متوازن. أنزل المعادلة الثانية ICl راح ينطيني I2 زائدا Cl. Cl هنا ابني شحنته السالب. ودينا بالك قلنا إذا ننقل غلط يعني المعادلة راح تصير عندنا غلط. اليود عندك شوف انتبه وياي ابني. اليود 1 هنا اليود ايش قد عندك؟ 2. فإذا 1 ب2 إذا ما متوازنة فأضرب الواحد في 2. الكلور هنا صار عندك 2 هنا عندك 1 إذا أضربه في ايش قد؟ في 2. اليود 2 ضربته في 2. الكلور صار عندي 2 ورا ما ضربته يعني ورا ما وازنته. إذا أنت أضرب الكلور في 2. خلصت عندك النقطة الثانية. النقطة الثالثة شو تقول لك؟ نوازن الذرات. ورا الذرات شو يجيك؟ أكسجين. ورا الأكسجين شو يجيك؟ ورا الهيدروجين شو يجيك؟ شحنات. احفظها ذرات أكسجين هيدروجين شحنات بالتسلسل. عندك النقطة الثالثة إذا راح نوازن عندك من هو؟ الأكسجين. من يوازن لك إياه؟ تقول لي بإضافة H2O جزيئة الماء. هنا يحتاج موازن لأن اكو أكسجين. هنا ما يحتاج موازن. شوف ماكو أكسجين. راح أنزل راح أقول ICl. نزل المعادلة بعدين فكر بالموازنة. IO3 عندك سالب Cl سالب. أكسجين هنا ماكو. تعالي هنا كم أكسجين عندك؟ 3. إذا كم جزيئة ماء راح تضيف؟ زائدا 3 من H2O. نكتب لك إياه بغير لون. راح أقول لك نكتب 3 من H2O. إذا وازنت الأكسجين. المعادلة الثانية عندك 2 من ICl راح ينطيك I2 زائدا 2 من Cl السالب. شوف عندك أكسجين بهاي المعادلة. لاحظ ابني إنه ماكو أكسجين بهاي المعادلة. إذا هذا ما يحتاج موازنة الأكسجين. نجي على الخطوة الرابعة. الخطوة الرابعة وازن الذرات. وازنت أكسجين. إذا رابعا نوازن من هو عندك؟ الهيدروجين. من يوازنه؟ بإضافة H الموجب.
انزل معادلات كما هي وبعدين قلت لك فكر بالموازنه. اي سي ال زائدا 3 من H2O ايش راح ينطيك؟ راح ينطيك اي عندك O3 سالب زائدا منو عندك؟ Cl السالب. يلا وازن لي الهيدروجين. اباوع وين الهيدروجين؟ هيدروجين وين عندك؟ بهذا الطرف ما عندك هيدروجين. تعالي وفي كل المواد قلت لك بس تباوع على الهيدروجين. 2 في 3 6. اذا انت الهيدروجين بهذا الطرف لمن تضيفه انت؟ للطرف الثاني زائدا 6 من الهيدروجين الموجب. المعادلة الثانية أيضا أنزلها وأفكر. 2 من اي سي ال راح ينطيك اي 2 عندك اي 2 زائدا 2 من السي ال السالب. وازن لي الهيدروجين. شوف ماكو هيدروجين عندك إذا ما يحتاج موازنة. وازنا الذرات، وازنا الأكسجين، وازنا الهيدروجين. ايش بقى عندكم يا موازنة؟ الشحنات. النقطة الخامسة نوازن الشحنات. نلاحظ الإلكترونات المفقودة ايش قد والإلكترونات المكتسبة ايش قد. عندك 5 نوازن الشحنات. راح ننزل معادلة ونحسب شحناته. عندك اي سي ال 3 من H2O راح ينطيك اي O3 زائدا سي ال السالب زائدا 6 من الهيدروجين الموجب. نجي نحسب. عندك هنا ماكو شحنات إذا ما راح أحسب هنا شحنات. سالب 1 بسالب 1 صار عندك سالب 2 زائدا عندك موجب 6. إذا الفرق ايش قد راح يطلع عندك؟ الفرق يساوي عندك 4. الإلكترونات الأكسدة، الإلكترونات الأكسدة في جهة النواتج زائدا كم إلكترون راح أضربه؟ راح أضربه في 4 الإلكترونات. أنزل المعادلة الثانية معادلة الاختزال اللي هي 2 من اي سي ال راح ينطيك اي 2. خلينا ننزل الإلكترونات الاختزال. رأسا أنا أعرفها الإلكترونات الاختزال قاعدة ثابتة في جهة المتفاعلات. راح ينطيك الناتج اي 2 زائدا 2 من السي ال السالب. نجي نحسب. راح أقول لك هنا عندك شحنات؟ ما عندك شحنات. أنت هاي الإلكترونات ما لك شغل بها. عندك هنا 2 في 1 يعني سالب 2. إذا أنت رأسا تضرب الإلكترونات في ايش قد؟ في 2. النقطة اللي وراها راح نساوي إلكترونات مفقودة ومكتسبة. لاحظ هنا عندك الإلكترونات 4 بالاختزال عندك 2. فايش راح أسوي؟ أضرب المعادلة في 2 حتى تصير عندك 4 و4 الإلكترونات. إذا النقطة السادسة عندك نساوي إلكترونات مفقودة مع مكتسبة. قلنا لك المعادلة الأولى كما هي بس أضرب الثانية في 2. أنزل المعادلة اي سي ال زائدا 3 من H2O راح ينطيك اي O3 سالب زائدا سي ال السالب 6 من الاتش زائدا من هو 4 يبقى مثل ما هو عندك زائدا 4 من الإلكترونات. المعادلة الثانية راح تتغير عندك. راح تضربها هنا في عدد 2 حتى تتوازن. 2 في 2 4 من اي سي ال زائد 2 في 2 4 من الإلكترونات. عندك اي ايضا عندك اضربه في 2 من اي 2 زائدا 2 في 2 4 في سي ال يعني كله راح ينضرب عندك في 4. لاحظ الإلكترونات مفقودة ومكتسبة ساوت عندك. النقطة السابعة عندك نجمع المعادلتين. سابعا نجمع المعادلتين. شو نسوي؟ المعادلات كما هي راح انزلها بالخطوة السابعة حتى اجمع. عندك اي سي ال زائدا 3 من H2 راح ينطيك اي O3 سالب زائدا سالب 6 من الاتش زائدا 4 من الإلكترونات. 4 اي سي ال زائدا 4 إلكترونات 2 اي 2 زائدا 4 سي ال السالب. ايش عندك مشابه راح نحذفه. الكترونات مفقودة مع الكترونات المكتسبة. عندك 4 ب4 ب4. الهيدروجين عندك شيء يشبهه؟ ماكو هيدروجين. جزيئات الماء ما عندك في الطرف الثاني جزيئات الماء. ايش بقى عندك؟ نزله. اي سي ال ويا 4
اي سي ال. اذا اجمعهن ما دام الشابات راح اجمعهن. تريد تجمعهن بالخطوه اللي وراء تقدر، فراح اقول 5 من اي سي ال زائدا 3 من جزيئات الماء، راح ينطيك اي او 3 اي عندك او 3 سالب زائدا 2 من اليود زائدا سي ال 4 وسي ال 1 من الشابات 5 من السي ال السالب. بعد بقى عندك زائدا 6 من الهيدروجين الموجب.